بسم الله. أنا المهندس أشرف شوكت. النهاردة بتكلم في موضوع مهم على فساد الحكومة الفاسدة داخل الحكومة الحالية، بعيد عن الوزراء أيا كان محافظ أي حاجة، بس جوه الحكومة في فساد غير طبيعي وما زال. عشان كده أنا بتكلم بمناسبة محافظ القاهرة أوقف الأعمال في الأعمال في حديقة الميريلاند التي كانت متنفسا أخضرا وسط العاصمة. فأنا بتكلم علشان في ناس حاطة كم قطعة أرض عندنا في مصر الجديدة منهم الميريلاند في دماغها. غير الميريلاند في مقصورة السبق اللي هي اسمها غرناطة، وموقف السبق اللي هو بيعملوه جراج في روكسي دلوقتي، ثم ملعب مدرسة مصر الجديدة الثانوية للبنين على صلاح سالم، زيها زي الميريلاند، زيها زي الميريديان، على نفس الخط اللي رايحين جايين عليه الرويسة، ومسميينها الملعب ده، سموه بالتعاون مع محافظة القاهرة المتآمرة وجمعية مصر الجديدة اللي هي المكتبة أميرة فريال وجمعية اليابانية لتنسيق الحدائق، مش فاهم اسمها ايه، وأهلا بالزائرين. ده محطوط بالرخام بعهد الرئيس مبارك. الملعب بقى حالته ايه؟ قفلوا وعزلوه من المدرسة وقفلوا الباب بالطوب وبياضوا السور كله، عبارة عن ملعب كورة كامل وتراك. المتر منه النهاردة بيوصل 50,000 جنيه، أقله 100,000 جنيه كمان. يبقى كام؟ والمصلحة مين؟ ومين اللي محتل المدارس؟ بيزرعوها وينوروها وأهلا بالزائرين. في زائرين مفيش، وحتة باب كده تعبان وجنزير وخلاص، اللي يخش يرش وبتاع ويروح. لحساب مين؟ معرفش، بس المحافظة كاتبة اسمها وأنا مصور اليوفط دي. إذا المتآمر أساسه حد في المحافظة مع مكتبة مصر الجديدة مع الجمعية اليابانية دي. علشان كده أنا بتكلم بمناسبة المحافظ والعمل في ميريلاند، وأنا بقول لسيادة المحافظ أنت مش هتعمل حاجة، ومش هتعمل حاجة مع المافيا اللي شغالة، لأن ده لا يصح في أي دولة. إحنا دلوقتي عندنا دستور وعندنا قوانين ولا ما عندناش؟ الواضح ما عندناش، لأنك أنتوا يا محافظة عملتوا تصالح مع كل مخالف بنى في القاهرة وفي عين شمس والمطرية ومصر الجديدة بدون تصاريح، وتصالحتوا معاه. يعني حتى ما صدرتوش المباني دي، ما قلتش ادوها، بس على الأقل صدروها لحساب الشعب. النهاية
اللي انا شايفه من الحكومه، انا اتكلم على الحكومه واللي هي ممثله دلوقتي في مشكله في المحافظه، لان المحافظه هي اللي بتعمل الكلام ده، هي اللي خاربه مصر الجديده. هي طبعا والمجلس المحلي بتاع مصر الجديده وبتاع النزهه و المباني اللي وقعت ونزلوها في مصر الجديده مليارات، وبيبنوا بمليارات وهيبيعوها المليارات. وانا بقول كراجل مهندس، لان انا مهندس اشرف شوقي ده من حزب الكندا، لا انتمي الى اي حزب، انا بتاع حزب مصر، انا بتاع السيسي من الاخر. كويس. ولسه يا سيادة الرئيس عندك في الحكومة مافيا بتشتغل شيء لا منطق ولا قانون ولا اي حاجة، واخترعوا قانون التصالح. تصالح مع مين؟ اذا كان سعادتك في تصالح مع الاخوان مش هيحصل، لانه في دم. تصالح مع بتوع المباني، طيب ما هي دلوقتي اذا المشاكل هتزيد، وهو حاطين ايديهم، ودي الفرصه ما دام في تصالح يبقى نشتغل بقى وتضيع الفلوس وتضيع الدنيا على الدوله وعلى البلد وعلى مين المستفيد ورا. يعني حديقه زي بتاع الميرلاند دي كنا بنروحها واحنا صغيرين، نقعد بحيره جميله وفيها بط ووز واطفال بتركب مراكب ونقعد نتعشى على البحيره وصلة افراح فوق. ليه تحرموا مصر من ده؟ الحكومه مستخسره يبقى في مصر في حته خضراء البلد تروح تتنفس فيها. يعني هو لازم نبقى في وسط الخرسانات؟ وبعدين الحكومه بتتصالح؟ ده غسيل اموال. ده المفروض الحكومه كل واحد بنى بدون تصريح يثبت منين جاب الفلوس، مول منين الفلوس. المكاسب اللي بتوصل 500 و600% ويمكن اكتر رايح على حساب مين؟ انا في رايي غسيل اموال، وفي رايي انها رايحه لاخوان مسلمين او الاسلاميين المتشددين. والنهايه عايز اقول انه اهالي مصر الجديده يا محافظ القاهره، انت احد افراد الشفافيه في مصر اللي المفروض تكون عليه. المفروض ان سعادتك تحقق في الكلام ده في المحافظه بتاعتك، لان المحافظه هي اللي عامله المشاكل دي. واهالي مصر الجديده خش على التواصل الاجتماعي وشوف اهالي مصر الجديده بيعملوا ايه دلوقتي. عايزنا ننزل نعمل لك مظاهره ونقف قدام الرئاسه ونطالب الميريلاند ترجع زي ما كانت قدام حديقه بتاع حديقه الشعب. الميريلاند دي حديقه الشعب، بتاخدها بمناسبه ايه؟ لمصلحه مين؟ الجراج اللي انتوا فجاه لقينا كده قفلوا الموقف بتاع السبق وحولوه جراج في روكسي، عشان ايه؟ يعني هيحل مشكله المواصلات؟ مش هيحلها، مش هيحلها. في حلول تانية اسهل. الملعب بتاع اللي هو مش الملعب، المقصوره دي تتعمل سينما، صاله مفتوحه زي ما كانت معموله، تتعمل صاله مفتوحه للمؤتمرات الشعبيه
لأن المبنى تاريخي ما يتهدش، في تراث فريد في المباني، وهكذا بقى. أنا مش هطول كتير. المهم الملف وسكان مصر الجديدة صبرهم قرب ينفذ، وأنا ببلغ الناس المهمة في البلد ملعب مصر الجديدة الثانوية بنين تبع المحافظة ولا تبع مكتبة مصر الجديدة ولا تبع ناس غير بتاع مكتبة مصر الجديدة؟ في ايه؟ فين الشفافية يا محافظ؟ المحافظ يحافظ وما يهدرش أموال الناس. وجود جنينة الميريلاند في حد ذاته دي أموال، انفراجة تشم هوا. خسارتك يا مصر إنه في عصابة، للأسف أنا بقول عصابة متآمرة على حي مصر الجديدة بالهدد والفناء، زي ما بيعملوا عايزين يعملوا في القاهرة الخديوية اللي هي وسط القاهرة، قطعة من أوروبا عايزين يهدوها، وحاطين إعلانات وسخة وحاجة قرف، كل قرف. أرجو إن حد يسمع الكلام ده، والسلام عليكم ورحمة الله. حاجة غير طبيعية اللي بيحصل في البلد دي. خسارتك يا مصر يا ريس، ما تسيبش الناس دي. الناس دي عايزة الطرد في الشوارع، ملهاش انها تعيش تاكل لقمة عيش حلال. دول بياكلوا والله حرام.